سلام حباباتي وخياتي ومشتركين تاوعي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. على بالي هذه مده طويلة ما درتش فيديو كامل، كان عندي problème في اليوتيوب 4 شهور ولا 5 شهور ما رجعليش. هذا وانا نقدمني ربي وراني جيت، ان شاء الله نولي بقوة ان شاء الله. والمشتركات عاودوا دخلوا، ان شاء الله الاول خطره تشوفوا هذه la vidéo ديروا j'aime وديروا abonner وشاركوا في القناه. Bon، هنا جبت لكم بركوكس، بركوكس اللي هو وصفه سهلة مهله وكامل الناس تحبها. لهنا درت الحبيبة تاع الدجاج تاعي، درت الزيت، درت السمن، بصله، درت لهنا شوية تاع الثوم، فلفل الكحل، درت راس الحانوت، درت هذو الحبيبة تاع الطوماطيش. انا toujours نخدمهم ونخبيهم في congélateur، كي يكون مخصوبه ولا نجبد هذو les cubes تاع الطوماطيش تاع الحب نخدمها. ودرت له العكري، درت له الملح. لهنايا شنو لازم تقلوه مليح مليح حتى تشموا ريحه التقليه تاعو هذاك مليح. كي تقلى هذاك الدجاج مع البصل و les épices، نديرو الخضرة تاعنا. الخضرة اللي هي حبيبه بطاطا، حبيبه حبيبه هذا مكان، بطاطا، ال courgette، اللفت، نزيدو لها تاني الزروديه، نقطعوها des cubes هكا صغار ونمرقو. لازم نمرقو بالماء سخون. عندنا القزبر، يحب بزاف القزبر، وعندنا voilà هذاك القرن تاع الحار. لهنا بعد ملي طاب الدجاج تاعي، طاب bien، لهنا جينا فتوه وهذاك نحيناه وخلينا المرقه، ودرت البركوكس تاعي. البركوكس تاعي درتو مع المرقه ودرتو له voilà مرقه ودرت له الخضرة يطيب معاه. انا كي طاب فتت كامل الدجاج تاعي ودرتو فوق الداخل، درت النص خلطته كامل والفوقاني زدت عاودت شبحتو بهذاك الدجاج مفتت كامل ودرت له المعدنوس، عفوا القزبر يحب. ولكن لمسه اخيرة درت لها النعناع. Voilà النعناع جا ما شاء الله وريحه النعناع ريحه خاصه. بقاو على خير المرة القادمه.